والله طلعتوا رجال يا أهل لبنان. شفنا ما شفنا مراجل جيشكم إلا على المخيمات الفلسطينية والمخيمات السورية. يا جيش أبو شحاطة، جيش أبو الزلف، انتوا أوسخ أمة مثل ما قال جنبلاط، انتوا قحبة العالم العربي. الجو مناسب جدا اليوم لحتى الناس تنظم نفسها وتنتقم. انتبهوا منيح، لا تكرروا مشكلة اللاجئين الفلسطينيين. تتذكروا عين الرماني. كملوا كملوا لنشوف. نحن بدنا بقى من اللاجئين السوريين شكلوا لجان تنظم، لكن الأهم من ذلك نحن نتمسك بحق الرد. فهمتوا علي مو هيك؟ نتمسك بحق الرد، والبادي أظلم، والأيام دول، ورح نتواجه. ايه بكرة شو رح يصير؟ بتقولوا نبهناكم وحذرناكم. هالحيوانة بلاها، هالقلة الأصل بلاها، هالدناءة بلاها، وستدفع ثمنها. ونحن نتمسك بحق الرد وبالشكل الذي نختاره نحن، مكان وزمان وشكل المعركة. يا لبنان عود عاقل، يا لبنان أحسن ما ننزع مساك وصباحك. لن تبقى لبنان لأنها دولة عهر، والأيام بيننا. لبنان يعني والله طلعتوا رجال يا أهل لبنان. شفنا.